من الراشدين. اللهم عذابك يوم السلامة من الإثم. اللهم ارزقني حسنا ماما. بسم الله الله أكبر لله الحمد. بسم الله Gel. Kurup gittim kurup. Gel. Yakından gitme Zeliha teyze, yakından gitme. Bir dakika dur orada bekle. Hadi lan Selma bir sana atalım. Bir şey dedim mi? Hadi at bakayım. Atayım lan. Hadi. أنا ماذا نريد نمشي الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر حول ولا اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد
كما باركت وبارك ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد نور رشا يريد بس كثير او شيء بس يريد أولي اللهم صل على محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وربك شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة هذه الرحمة صلى على الله عليه من النار سبحان الله والحمد لله يا عزيز يا جبار يا عزيز يا جبار على محمد تعال اموت بموت Subió Inna. ¿Qué subió? نفل